السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتي عالم النزهة المتنوع. كنتمنى تكونوا يا ربي كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هذه الوصفة الرائعة والمجربة 100%. انا جربتها شخصيا، اللي خديتها مع الدكتور الفايد اللي كتبان النتيجة ديالها من الاستعمال الاول. هذه الوصفة ديال السعال ولا الكحة كنتمنى ان شاء الله تجربوها، والله يشافي الجميع. ونبداو على بركه الله. بالنسبه للمكونات كنحتاجوا فيها جوج مكونات فقط. هاد المكونات راه كاينين في اي بيت، في اي دار، اللي هما زيت العود والثومه. كناخذوا هنايا الثومه، عندي هنا تقريبا 4 ديال الفصوص ديال الثومه اللي حكيتهم رقيقا بزاف، ولا يمكن لكم تدقوهم في المهراز. بالنسبه للثومه انا استعملت هنا الثومه البلديه، وكل واحد على حسب اللي متوفر عنده. وكنخلطوها مزيان مع زيت العود، كنخلطوها مزيان حتى كيتجانسوا هاد العناصر مزيان، وكنخليوها على الاقل واحد 4 ديال الساعات حتى 6 ديال الساعات. هانتوما معايا ملي كنخليو هذيك المده باش كتطلق الثومه ديالنا، كتطلق الثومه في الزيت مزيان باش كتعمل المفعول ديالها. كنخلطوها مزيان هكا، وكنخليوها على الاقل قلت لكم 4 سوايع حتى 6 سوايع حتى كتطلق الثومه مزيان. من بعد غادي نصفيوها ونبقاو نستعملوها ان شاء الله يا ربي. هانتوما معايا، هانتوما اخواتي، من بعد ما طلقت ديك الثومه مزيان في الزيت كنصفيوها وكنحتفظوا فيها بشي قريعه ديال الزاج، وناخذوا معلقه صغيره ملي نجيو نعسوا بالليل. نداوموها 3 ايام متابعه، راه كتعطي النتيجه زوينه والله العظيم، لان النتيجه مرضيه. المهم انا بانت لي النتيجه من الاستعمال الاول. ملي استعملتها اول مره بانت لي النتيجه. كما كتعرفوا راه الثومه راه مضاد حيوي زوين. شكرا اخواتي للمتابعه، وما تنسونيش من البارطاج والابوني واللايكات، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.